عسلامة. أنا رباب مباركي، مخرجة من تونس ومدربة في برنامج مساحات. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نجموا نجهزوا فضاء صديق للبيئة. هو سؤال يطرح نفسه: ما الفرق بين الفضاء العرض العادي وفضاء العرض الصديق للبيئة؟ فضاء العرض العادي هو فضاء يتوفر فيه مكان أين يجلس الجمهور، شاشة عرض، مصدر للصوت والصورة والإنارة، ونغض النظر على جميع التفاصيل الأخرى. في حين أن الفضاء الصديق للبيئة يتوفر فيه جملة من الأساسيات والنقاط المهمة جدا. قاعة العرض يمكن أن تكون مغلقة أو مفتوحة، ممكن أن تكون مجهزة أو غير مجهزة. جميع هذه التفاصيل سوف نتحدث فيها مع بعضنا. أولا سوف نتحدث عن ما الذي يجب أن يتوفر في قاعة سينما قائمة الذات مغلقة لتكون صديقة للبيئة. حاولت تلخيصها في 6 نقاط أساسية. أولا الإضاءة، استخدام مصابيح ليد منخفضة الطاقة أو أيضا الاعتماد على الإضاءة الطبيعية. ثانيا التدفئة والتكييف، استخدام أنظمة فعالة في استهلاك الطاقة أو تهوئة طبيعية إذا ممكن. ثالثا المقاعد والديكور، استخدام مواد معاد تدويرها أو الخشب المستدام وتجنب البلاستيك أحادي الاستخدام. رابعا المعدات التقنية، أجهزة عرض وشاشات موفرة للطاقة، استخدام أنظمة صوت منخفضة الاستهلاك. هنا ملاحظة: أجهزة العرض السمعية البصرية تستهلك الكثير من الطاقة، لذلك علينا اختيار أجهزة لا تستهلك الكثير. خامسا النفايات، توفير صناديق فرز للنفايات وتشجيع الجمهور على إعادة التدوير. سادسا المطبوعات والتذاكر، الاستعاضة عن الورق بالطباعة الرقمية أو التذاكر الإلكترونية. الآن سوف نتحدث عن مثال حي. في جابس في جنوب التونسي هناك جمعية اسمها فوكس جابس، قامت بإعداد قاعة عرض بمواد أعيد تدويرها. القاعة كلها محاطة بالخشب، أرضيتها من خشب. الكراسي الموجودة في القاعة قاموا أخذها من قاعات قديمة تم تجهيزها وتركيبها، صيانة بعضها أيضا. الشاشة من القماش، وهناك استعمال طفيف للإضاءة. رأينا مثال حي عن قاعة مجهزة صديقة للبيئة، وكل المواد اللي فيها تم تدويرها. هو سؤال يطرح نفسه: أنا ما عنديش قاعة سينما في مدينتي ولا في جهتي، كيفاش نخلق فضاء صديق للبيئة؟ نجم تخلق فضاء مؤقت صديق للبيئة بالاعتماد على 6 نقاط الأساسية التالية. أولا المكان، يمكن استخدام صالة متعددة الاختصاصات، مدرسة جامعية مثلا. المقاعد، من المستحسن استعمال كراسي خشبية أو حصائر أو أقمشة. الشاشة بيضاء كبيرة مصنوعة من القماش. الإضاءة، الاعتماد على إضاءة منخفضة أو الطبيعية. خامسا مصادر للصوت والصورة، وهنا من المستحسن الاعتماد على معدات لا تستهلك الكثير من الطاقة إن توفر وإن أمكن طبعا. وسادسا النفايات، توفير صناديق فرز. مثال حي في تونس، ميزون دو ليماج فضاء جهز قاعة صديقة للبيئة كما ترون في الصورة. المكان هو قاعة في جمعية، المقاعد بين حصائر وأقمشة وسادات، الشاشة مصنوعة من القماش، الإضاءة منخفضة، المواد السمعية البصرية لا تستهلك الكثير من الطاقة. وحتى لاحظت حاجة في الصور إنه الجمهور تحسهم مرتاحين، ممكن إذا رأيي الخاص، ولكن الفضاء صديق للبيئة يخلق نوعا ما جو طبيعي جدا، ولو إنه تعبير مجازي ولكن فيه تحسه أكثر.
تحدثنا عن الفرق بين الفضاء العادي والفضاء صديق للبيئة. أيضا تحدثنا كيف يمكن تطويع قاعة سينما قائمة الذات لتصبح صديقة للبيئة. كذلك تحدثنا عن كيف نجهز فضاء مؤقت لنعرض فيه أفلام ويكون صديق للبيئة. الآن سوف نتحدث عن التحضيرات الكاملة والكافية لإعداد عرض في قلب الطبيعة، إن كان في بحر، في واحة، في غابة، إلى غير ذلك. هناك نقاط علينا أن نتفق عليها منذ البداية. أولا، اختيار المكان. ممكن أن تكون منطقة مفتوحة ومستوية، مساحتها كبيرة أو صغيرة. مكان لوضع الشاشة مهم جدا. أن تكون منطقة بعيدة عن الضجيج. أن نتجنب اختيار المناطق الحساسة بيئيا. حساسة بيئيا مثلا هناك محميات، هناك مناطق رطبة ممنوع يتواجد فيها الإنسان. ثانيا، إعداد المكان، وضع مقاعد مؤقتة أو حصائر. تجنب تثبيت معدات ثقيلة في التربة لكي لا تترك أثر غير جيد في المكان، ممكن يكون له تبعيات طبيعية غير محبذة. وضع شاشة مصنوعة من القماش. مصادر الطاقة، مولدات شمسية أو بطاريات لتقليل الانبعاثات، أو نقطة شحن تزويد قريبة، أي خط كهربائي ممكن أن نأخذه من أقرب منزل أو أقرب بضيعة أو إلى غير ذلك. ثالثا، إدارة النفايات هنا مهمة جدا جدا جدا. جمع كل نفايات قبل وبعد الحدث، تشجيع الجمهور على المشاركة في ذلك. رابعا، استخدام إضاءة منخفضة لتجنب التأثير على البيئة الطبيعية والحياة البرية. من المستحسن استخدام الشموع. مثال حي: جيب سينما فن هو مهرجان فيه سيكشن اسمها سينما الأرض. هنا أنا القائمة على هذه السيكشن. سينما الأرض تعرض أفلام معناة بالبيئة، واختارت أنها تعرضهم في إطار بيئي. شنو يصير في المهرجان هذا؟ اللي يصير أنه يجيو ناس من كامل تراب الجمهورية التونسية، عندهم خيماتهم يحطوها في الواحة ويعديوا 3 أيام يتفرجوا في أفلام بيئية، يعيشوا في الطبيعة. هنا لازم تصير عدة تحضيرات مهمة جدا لكي نحترم المكان اللي احنا فيه، ولكي الناس اللي تجي للمكان هذا تحترمه، وانه منخلوش اثر غير جيد في الطبيعة. اول ما تم تعيين ايام سيكشن سينما الارض في وسط المهرجان، تم التنسيق مع المسؤولين عن المكان والبلديات، الاعلام بتاريخ المهرجان والاجراءات الكاملة. قبل بأيام تقع حملة نظافة للمكان. التنسيق مع المجتمع المدني والحضور جميعا، كشافة، جمعيات، أصدقاء المهرجان، قائمين على المهرجان، اللي حاب يجي يتفضل. Purchase your tracks today. المرحلة اللي بعدها انه يجي كلهم قبل المهرجان بيوم يعملوا التنظيفات الأخيرة، اللمسات الأخيرة. ثم تجي المعدات، تتحضر المعدات، تركب المعدات. يوم العرض الأول يبدأوا يجيوا الشباب اللي بالخيام متاعهم، ضيوف المهرجان، الناس الكلهم. سؤال: وين باش يقعدوا؟
الناس كلها تقعد على القاعة، اللي يجيب سجاد يجيب، اللي يجيب آم، آم، قطعة قماش يجيب. احنا كمهرجان شنو نوفروا سجادات مصنوعة من الخيوط، ايضا كراسي من التبن، خلقنا كراسي من التبن كما ترون في الصورة. ايضا نحاول تقليل قدر الامكان في استعمال الاضاءة، مهم جدا. نحثوا ونعلموا الجمهور انه من المهم جدا احترام المكان واحترام الحاويات الموجودة اكسترا. هذا مهم جدا ان تقومون به مرارا وتكرارا اثناء العرض. ثم اثر انتهاء السكشن يقوم الجميع بحملة نظافة ترفع فيها جميع الفضلات ويعود المكان كما هو في الأول إن لم نكن أحسن. هذا مثال حي نجد فيه أن الجمهور تفرج على أفلام على الطبيعة في وسط الطبيعة واحترم الطبيعة، زار الطبيعة وغادر الطبيعة من دون المساس بها، وهذا مهم جدا جدا جدا. أكيد إنكم تعرضتوا في دورات سابقة على أهمية تكون فريق وتقسيم أدوار إلى آخره. لهنا أنا حبيت نحكي لكم على حاجة مهمة جدا عندها علاقة بتنظيم عروض صديقة للبيئة، وهي تكوين فريق بيئي في وسط الفريق. بمعنى هناك فريق فني تقني لوجستي، هنا لدينا فريق بيئي. شنو هو دور الفريق البيئي هذا؟ قبل العرض دراسة المكان وحمايته عبر تحديد المناطق الحساسة، إعداد خطة تقليل أثر البيئي، تجهيز صناديق فرز النفايات والمواد التوعوية، ثم التنسيق مع الفرق لضبط الصوت والضوء ومسارات الجمهور. أثناء العرض مراقبة احترام الجمهور للطبيعة والمسارات المحددة، إدارة النفايات في الوقت الحقيقي ومنع رميها عشوائيا، التأكيد من أن الإضاءة والصوت لا يسببان ضررا بيئيا، تقديم توعية سريعة قبل بداية الفيلم. بعد العرض تنظيف شامل للمكان وجمع النفايات وفرزها، وهنا مهم جدا تشريك الجمهور، إعادة المكان إلى حالته الأصلية أو أفضل، ثم تقييم الأثر البيئي وكتابة تقرير لتحسين العروض القادمة. هنا المهم جدا أن نتحدث عن المبادئ لننجح عرض صديق للبيئة. يجب أن تتوفر مبادئ معينة ويجب أن لا نحيد عنها، هي أن لا نترك أثرا، أن نقلل النفايات قدر الإمكان، أن نحترم الطبيعة أكثر مما نستخدمها، نعيد استعمال كل ما يمكن إعادة استعماله، نعمل كفريق واحد ونتشارك المسؤولية. حسب رأيي الشخصي من المهم جدا التركيز على هذه المبادئ لإنجاح العروض السينمائية الصديقة للبيئة، وخاصة لخلق الاستدامة، مع التركيز أيضا مع النقاط التي ذكرناها سابقا. متأكدة أني أنا باش نشوفكم في عروض سينمائية صديقة للبيئة ناجحة جدا. أراكم قريبا، تحياتي لكم.